اندكس، وهسه حاليا اللي هو كم سنه بيستعملوا فيه وغيروه قالوا سموه ICTD Information and Communication Technology for Development. يعني اي بوليسي اي سياسات تعملها في شكرا لك جزيلا، اي حاجه تعملها في الاي سي تي لازم يكون البوتوم لاين ديفلوبمنت. ده المعيار بتاع الفهم بتاعي. فكويس انه عملنا سيف للزمن. طيب فنواصل. في حد مشهور جدا لما انتوا بتتكلموا عن الزراعه، وانا عرفت انه الاقليم ده مهتم جدا بالزراعه، والزراعه عندهم كريتيكال هنا. هذا البروفيسور مشهور جدا في امريكا اسمه سيودور شولتز، واخذ جائزه نوبل في سنه 2000 في 1973 74 ما بتذكر. عنده كتاب مشهور جدا اسمه Transforming Traditional Agriculture، والفهم بتاعه ده اخذ له جائزه نوبل في السبعينات. قال كلام هو بقى الاساس لمنهج المعرفه والتكنولوجي في تحقيق التنميه المستدامه. شو الكلام اللي قاله ده؟ كلامه فيري بيسك. قال زمان الولد ده مثلا هو فارمز اللي بيزرع او يفلح زي ما بتقولوا الفلاح بنفس الطريقه اللي بيعملوا بها اهل من زمان من غير ما يغير حاجه. قال هي ويل نوت، اصله ما حيقدر يزيد انتاجيته مهما كانت خصوبه التربه دي خصبه. يعني قال he will never be able to increase productivity how no matter مهما كان how rich the land or how hard he works. يعني قال مهما كان الارض بتاعت الجندوبه دي خصبه وصالحه للزراعه وما هو بشكل من احسن الاراضي الزراعيه، ومهما كان هذا الفلاح التونسي فيري سترونج وبيشتغل ليل نهار وبيعرق بشده ما حيزيد الانتاجيه. اصله ما حيزيد طالما بيزرع بالطريقه القديمه اللي بيقدر يعملوا بها الثاني. ده بقى الاساس للفهم بتاع التكنولوجي ترانسفير والتكنولوجي فور ديفلوبمنت. وقام على ضوء وقال technical change is the critical factor in raising productivity. قال ما لم يحصل technical change تغير كده العصر كل يوم بيشوفوا بلاقوا في اليوتيوب والحاجات دي الصينيين بدأوا يتطوروا في الزراعه شديد انه يستعملوا تكنولوجيا. الصين بيجيبوا الحاصدات الاشياء يعني عندهم حاجات كده حاصدات او زراعه يزرعوا بها تلقى ماشيه في فاست ادفانس. قال ما لم نعمل تكنولوجي قال ما نقدر نزيد الانتاجيه. وتعشف الجمله الثانيه مربوطه عليها دي هي بيئه الغايه. تكنولوجي والحاجه الثانيه، يعني الحاجه الثانيه قال شنو؟ قال technical change is the critical factor in raising productivity and the role ودور الجفرمنت is to promote technical change. يعني قال الحل هو التغير التكنولوجي واحد. طبعا الزمن ده ما كان في ديتا ساينس والكلام الناس بيتكلموا عنه نظريا، كانوا بيتكلموا عن تكنولوجي ترانسفير عموما، لكن طبعا لسه الكلام بقى سوفيستيكيتد مفهوم. تكنيكال تشينج يبقى بنتكلم عن ديتا ساينس وارتفيشال انتليجنس واشياء زي كده. قال لو ده ما حصل وقال الجفرمنت تو بروموت التكنيكال تشينج. يعني الجفرمنت ما تقعد تقول والله انا ما عندي تكنولوجي، لا تو بروموت، تساعد في الكومبيتيشن، تساعد الجامعات، تطور الكورسات، تديهم فاندنج، تعمل المنافسات، الستارت ابس، تدي الشباب فرصه للاسر دي كلها الدور بتاع الجفرمنت. تعمل السياسات، البوليسي، الريجوليشنز، الكوبي رايت، البيتنس، دي كلها الشغل بتاع الجفرمنت. This is where the government لازم تعرف انه دوره شنو. يعني كده نمبر 1 لو انت عايز تنمي المنطقه الجفرمنت لازم هي في الاول تعرف هي دوره شنو في انها تطور التكنولوجي والستاف والمعلومات. فديس از البيكتشر. انا الصوره دي جبتها عشان اديكم بها كاكزامبل. طيب ده الاقتصاد المبني على المعرفه، وقلنا عنده 4 ستراكشرز مهمه. قلنا الكومبتitiveness اللي هي الايكونوميك انستتيوشن ريجيم، education، innovation والاي سي تي اندكس. وطبعا ديل عشان تاخد المقاييس دي بتمشي تجيبهم من عده انديكيتورز اللي انا قلت لك ديتا، وكلها على بعض في 2 انديكيتورز، واحد اسمه النولج اندكس وواحد اسمه النولج ايكونومي اندكس. الكلام ده اكد عليه منه زول مشهور جدا. تذكروا تعرفوا الاي بي سي سي الانتر جفرمنتال كلايمت تشينج، اللجنه الدوليه للتسعر الحراري. وكان عندكم في تونس في اجتماع حصل في تونس صح؟ في واحده من السنين. الغمه بتاعت الاي بي سي سي مش تمت في تونس واحده منهم؟ كان في واحده في تونس ولا المغرب؟ تونس.
كان رئيس اللجنه دي في تبع اليونايتد نيشن واحد هندي لو سمعتوا عنه اسمه راجندرا مشهور جدا. شوف الكلام اللي قاله بالتحديد، ده اللي هو رئيس اللجنه العليا في العالم عن الكلايمت تشينج. Everybody says the 21st century is going to be a century of knowledge. But that knowledge is certainly not going to be confined only to science and technology and what we have come to believe as the indicators of modern progress. It's knowledge which will have to be based on wisdom, on values, and indigenous knowledge. And not all recent knowledge has been well directed. We know that very well. And therefore, I would say knowledge also implies unlearning a few things that we have learned over the years. Because if we don't unlearn some things that we know are patently wrong, then obviously we're not going to change. And the inertia in the system will stop us from moving in a direction that essentially will ensure the welfare and well-being of generations yet to come. When it comes to sustainable development, I think we do understand the biophysical impacts. We think of it in terms as damage to the environment which should be protected. But there's much more to it than that. Of course, the physical impacts are very important. And here, let me highlight the fact that sustainable development is really a much larger dimension than the problem of climate change. البروفيسور ده هو هندي في الاصل، وقال عمل الدكتوراه بتاعته في الهندسه الميكانيكيه في جامعه نورث كارولاينا في امريكا، وقال بعد ما خلص الدكتوراه قال ما قدر يفهم يعني شو تنميه مستدامه الا يمشي يقرا اقتصاد. قام رجع الجامعه ثاني وقال له كان شاطر جدا وطلع بحوث قويه ادوه منحه يعمل ثاني دكتوراه في الاقتصاد، عنده اثنين بي اتش دي، واحده في الانجينيرنج واحده في الاقتصاد. قال حتى بعد كده قدر يفهم الفهم الصح للتنميه المستدامه. ويقول الموضوع معقد، لو فهمته من ناحيه بتاع الساينس بس ما بتفهمه، الا كمان تربطه بالايكونومي وكده. ولكن لو لاحظت ده الدور المهتم بالبيئه والاي بي سي سي قال يعني لازم نهتم بالحته بتاعت المعرفه. وده اللي حصل فعلا. Sir? Yes. I have a question. تفضل. As we talked about agriculture, how does government promote technical change to improve and ameliorate this sector? معلش اسال سؤال ثاني. Sorry. As we talked about agriculture, how does government promote technical change to improve this and ameliorate this sector? عشان تسال كيف الجفرمنت امبروف الرول بتاع الجفرمنت في انها تمبروف التكنيكال تشينج عشان تساعد الagriculture. Yes. Let me give you very good example. في السودان كإكزامبل وفي مصر نفس المشكلة. دول الاثنين زراعية. السودان المنظومة الزراعية كالآتي، جامعة زي الجامعات زي الجنوبة فيها كليات زراعة قوية جدا، عندهم مراكز بحوث قوية جدا، أكبر مركز للبحوث الزراعية في أفريقيا كان في السودان. فيه 365 باحث كلهم بي اتش دي من أمريكا وكاليفورنيا ومش عارف كان كمان ما بعرف السويتش أكبر واحد في أفريقيا ما بعرف وين. لكن أنت آخر معلومة عندي أكبر مركز فور أجريكلتشر ريسيرش كان في السودان أو ما زال. المهم لما تجي للحتة بتاعت هاو دو يو بروموت التكنيكال تشينج، أنت عندك تكنولوجي بروديوسر اللي هم الباحثين والأساتذة في الجامعات وعندك الفارمرز اللي هم البسيطين اللي هم بيستخدموا التكنولوجي صح؟ مين اللي بيجيب التكنولوجي من هنا لهنا؟ التكنولوجي يطلعوها الباحثين في الجامعات هنا أو بيسموها في اللابوراتوريز. بتصل كيف للمزارع عشان يطبقها؟ مين اللي بيجيبها؟ بتيجي كيف؟ براها بتروح بالانترنت؟ بالايميل؟ ما بتروح بالايميل. في حد كريتيكال بينقلها، مين اللي بينقلها؟ بيسموه شنو؟ انتوا هنا في تونس؟